البنات اليوم جيت بغيت ندير واحد الماسك لشعري اولا واحد القناع للشعر اللي كيكون ناشف بزاف و يعني ما مغديش. كيف كتعرفوا دابا رمضان يلاه داز، يعني الشعر كلا الدق، الشعر والبشره، يعني ما كناش كنشربوا الماء بزاف وكنا كناكلوا بزاف ديال السكريات، و يعني النظام الغذائي تخربق، du coup الشعر والبشره كياكلوا الدق. المهم انا غادي نبدا معاكم دابا، راه ساهل يعني ما فيش شي حاجة كثيرة. عندي هنايا هاد le beurre de karité كيف كتشوفوا هنايا، انا شريتها من المغرب. هانتوما شفتوا هذيك الباكيه كانت عامرة، انا راه دابا علين نكملها. عندي هنا la base، انا مستعملة هنايا الماء ديال الروز، يعني الروز فاش كنسلقو لكن ما كنديرش فيه الملحة، كنسلقو وفاش كيوجد كنصفي هذيك المية ديالو كما كتشوفوا هنايا، دايرة بحال une crème، كنشدها كنديرها في الثلاجة، كنستعملها حتى في les masques ديال الوجه والشعر والى اخره. وعندي زيت ال coco اللي ديال هذيك كنشريها من اكسيون، يعني قرعه قدها قداش bio طبيعية. هانتوما راه ضربه فيها النص، مزيانه جربتها زعما ما كاين حتى مشكل، ورخيصه الثمن يعني مناسب. المهم غادي ندير الكمية كيف كتشوفوا هنايا، انا درت تقريبا واحد المعلقة كبيرة ديال زيت ال coco، ودرت l'aloe vera، راني نسيت ما قلت لكمش باللي راني مستعملها هنا. المهم الا توفرات عندكم ديروها، ما توفرش ماشي مشكل. انا درت هنايا تقريبا واحد المعلقة كبيرة ديال ال aloe vera، ال gel ديال ال aloe vera. هنا عندي هاد ال beurre de karité، انا درت une noisette، يعني شي حاجة صغيرة لان هي ميدمه بزاف ومزيته، يعني لا ثقيلة شوية، لا هذا كندير منها شوية صافي يعني كتقضي الغرض. بالنسبة لل aloe vera انا كنشريها branche وكنخرجها وكنقادها، كنقشرها وكنحيد منها le gel، كندوزو في ال batteur كنطحنو، وكنديرها في هكا في des plastiques، في des sacs de plastique، وكنديرهم في الفريغو. ملي كنحتاجهم كنجبد واحد وكنستعملو حتى كنكملو، عاوتاني كنجبد الاخر باش ما نخليهاش في الثلاجة كتبقى غير كتضيع. من الاحسن نديروها في الفريغو نجمدوها. هنا كيف كتشوفوا انا درتو في حمام مريم، درت هادشي هاد الخليط كامل في حمام مريم حتى يذوب ليا هذاك زيت ال coco وداك زبدة الكاريتي كيف كتشوفوا هنايا، يذوب داكشي كامل ويتخلط مع بعضياته. كيف ما قلت لكم البنات، هذه راها وصفه رائعة، وهذا الماسك راه واعر. الشعر اللي كيكون مشنتف ما كيبغيش يهبط، ما كيبغيش يعني كتنعسو كتفيقوا به مشعكك. الشعر اللي كيكون ناشف ما مغديش، عندكم les fourches في الاطراف، يعني عندكم les pointes اللي كيكونوا هكا مشوكين، هاد الماسك جربوه وردوا عليا الخبار، جربوه وغادي ترحموا ليا عليه الوالدين. شوف ها هو راه ولا داكشي بحال يعني liquide، ولا داكشي جاري شوية، ماشي مشكل. غادي تاخذوا غادي تشدوا شعركم بعدا، déjà غادي تكونوا مشطوه ياك، مشطوه، وغادي تاخذوا من الجذور حتى الاطراف، ماشي تشديه وديريه على شعر كامل، لا قسمي الشعر. انا كيفاش كندير، كنقسم شعري تقريبا على 5 ولا على 6 ديال الاقسام، وكنبدا ندير في كل قسم كنخدمو من الفوق للتحت، يعني من الجدر ديال شعري وانا هابطة حتى لتحت حتى la pointe. ونسيت ما قلت لكمش باللي هاد الكمية انا اللي استعملت على الكمية على حسب شعري انا. نتوما الا كان الشعر ديالكم كثيف وقوي وطويل راه خصكم دوبلو المقادير باش يكفيكم هذاك الشيء. المهم غادي ديريه من الفوق حتى لتحت وتخدمي زعما زغبه بخصله بخصله وزغبه بزغبه حتى تكملي كامل، وجمعية ولوي عليه السلوفان وجلسي به ساعتين وعاد دخلي الدوش.